سلام، شدك بوليسي ولا gendarme انك درتي واحد المخالفة ديال السرعة ولا الضوء احمر الى غير ذلك، وقال لك انا نقيد لك procès. فهنا انت كتكون ما مأكدش من راسك واش درتي هذيك المخالفة ولا لا، فكتقول لي عطيني نشوف الرادار مثلا، عطيني نشوف الرادار واش انا فعلا درت هذيك المخالفة ولا لا. فكيرفض هنايا، فملي كيرفض هو حتى كترفض كتقول لي لا انا ما درت لا مخالفة لا والو. اذا هنا قانونيا ما عندوش حق انه يوريك الرادار، الا اذا انت عندك شي وسيلة ديال الاثبات تجبدها لي. مثلا قال لك راك خارجي السرعة، انت غير خاصك تمشي ب 60 مشيتي ب 70، كتقول لي لا انا كنت غادي ب 60، لا ولا 70، لا انت 60 70، كيبغي يقيد لك المخالفة. كتقول لي عطيني نشوف الرادار، كيقول لك لا ما نوريكش الرادار. اذا قانونيا ما عندوش حق يوريك الرادار، ولكن انت الا عندك شي وسيلة اثبات اخرى، مثلا عندك كاميرا في الطوموبيل ولا عندك شي كاميرا شاده المهم في الطابلو ديالك، ولا مخالفة ديال الضوء الاحمر وعندك كاميرا، كتقول لي ها انت ها الكاميرا بانني انا ما درتش ديك المخالفة. اذا هنا كتصدق سلكتي راسك قانونيا. ولكن باش انك تشوف المخالفة في الرادار عنده ولا في شي وسيلة اثبات ديالو هو، فقانونيا هذا غير ممكن، وانا نحط لكم الفصل.